يعني توا نتفكر ça fait 2 ans السبب سي مراد بالشيخ ما خذانيش في يوميات امرأة. يوميات امرأة، حاير est-ce que ضامر ولا لا. كلام هذا. طيب انت مخرج محترف تحكي مع ممثل محترف تخمم عليه ضامر ولا لا، كلام هذا توا شنو يا اخي؟ انا اذا ال rôle يطلب الضمان ما مش تلقانا ضمار، الدنيا حاجة والدنيا والخدمة حاجه.